تخيل تقعد من النوم وتشوف اللاعب اللي كنت تستمتع بلعبه قرر يعتزل. لا أهدافه، لا احتفالاته، لا ذكرياته، راح تشوفه مرة ثانية. يعني عرفان وياك أكثر 5 لاعبين اعتزلوا وكسروا قلوب الملايين. هذه كرة القدم. خلي لايك، يلا نطير. بالمرتبة الخامسة اللاعب البرازيلي الساحر والممتع رونالدينيو، نجم منتخب البرازيل ونادي برشلونة ونادي اي سي ميلان. قرر يعتزل واعتزاله أبكى الملايين. تخيل جمهور الخصم قام يصفق. مستحيل الرياضي ما حزن على اعتزاله. وبالمرتبة الرابعة النجم الفرنسي زين الدين زيدان، نجم نادي ريال مدريد ونادي يوفنتوس بالأصول العربية الجزائرية، اللي من اعتزل كل العالم انصدم. كان بقمة عطائه وأدائه، ولكن اعتزاله جاء بسبب نهاية كأس العالم. إذا كنت تعرف سبب اللقطة اكتبها بالتعليقات. والصراحة أغلب العالم توقع أنه راح يرجع بعد الاعتزال، ولكن انهى مسيرته وقرر الاعتزال نهائي وخسرت كرة القدم. تخيل وياي لاعب يلعب وياك 40 سنة، من راح يعوفك شو يصير بيك؟ الملك فرانسيسكو توتي يلعب بنادي روما لمدة 40 سنة، نجم منتخب إيطاليا ونادي روما. قرر الاعتزال فأبكى حتى صخر روما. اللاعب اللي يبكى الكبير قبل الصغير. تخيل لاعب يلعب بنادي برشلونة ويعتزل وجماهير الريال تبكي عليه. ما صايرت. الرسام أندرياس إنيستا، نجم منتخب إسبانيا ونجم نادي برشلونة في خط الوسط، قرر الاعتزال وهناك بكت عليه جماهير الريال قبل جماهير برشلونة. اللاعب والخلوق الرسام أندرياس إنيستا خسارة لمنتخب إسبانيا ونادي برشلونة. شو تقول أنت؟ بيدري نفس طريقة لعبه نقدر نقارنه به لو لا؟ وبالمركز الأول الاعتزال المؤقت. شنو مؤقت؟ مؤقت. في عام 2016 عندما خسرت الأرجنتين في كوبا أمريكا قرر ليونيل ميسي الاعتزال وانتهاء مسيرته مع المنتخب الأرجنتيني، وأبكى ملايين العالم. ولكن بعدها رجع وأخذ كوبا أمريكا وأخذ كأس العالم وأصبح أسطورة. وتاريخك مكتوب. إيش تعتزل؟ لا تنسى تخلي لايك وفولو، أدوس على مشترك قبل نهاية كأس العالم. وياه هو أكثر لاعب حزنك من ذول بعد اعتزاله.